رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ونبني على الكبر إسماعيل وإسحاق. الحمد لله الذي ونبني على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي لسميع الدعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. اللهم ارحمنا.
أهلا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.